عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، قناة فن الجلابة والقفطان المغربي، قناة تهتم بكل ما يتعلق بجديد الجلابة المغربية وجديد القفطان المغربي لهذه السنة، هذه سنة 2025. اليوم البنات جبت لكم موديلات جديدة ومميزة وراقية من الجلابة المغربية كما كتشوفوا معايا البنات في الموديل قدامكم. ونبداو بهاد الجليبه هذه اللي كتجي deux pièces. شوفوا معايا البنات كتجي بحال هكا خفيفة وانيقه في نفس الوقت، كتجي مخدومة بالعقيدات وبسفيفه وفيها الطرز. شوفوا معايا البنات الطريزات اللي فيها عطاوها واحد اللمسة رائعة ما شاء الله. والقفيطين ديالها مخدوم بالرانده، رانده خفيفة وفيه دريس في الكميمات. شوفوا معايا البنات دريس خفيف في الكميمات، كتجي راقية ما شاء الله. وهنايا صوره كتقربكم اكثر من خدمات الجلابه. وندوزو لهذا الموديل حتى هو جليلبه deux pièces. شوفوا معايا البنات جليلبه deux pièces، حتى هي البنات الخياطة ديالها خفيفة مخدومة بالبرشمان. شوفوا معايا البنات هاد اللوين شحال زوين ما شاء الله، وتناسق الالوان كيعطيها واحد اللمسة راقية ما شاء الله. شوفوا معايا البنات الكميمات ديالها كيجوا عراضين على هاد الشكل، وكتجي فيها طريزه في الصدر وطريزه هابطة شوية البنات. شوفوا معايا كيفاش كتجي. وندوزو لهاد الموديل الجلابه حتى هي، شوفوا البنات كتجي ما شاء الله راقية ورائعة، ودائما التنسيقات ما شاء الله تنسيقات كيحمقوا ما شاء الله. شوفوا معايا البنات الطريزه اللي فيها مطروزه بالطرز باليد، الرباطي باليد، والقفيطين ديالها حتى هو مخدوم برانده خفيفة ما شاء الله. هنايا صوره تقريبية للموديل والخديمه ديال الجلابه. وندوزو لهاد الموديل البنات حتى هو، شوفوا معايا جليلبه حتى هي deux pièces. شوفوا معايا هنايا البنات خياطة مخزانيه كتجي على هاد الشكل، ونص طوق مخدوم بالسفيفه والعقيدات بلديين. شوفوا معايا البنات كيفاش كتجي الخدمة ديالها ما شاء الله، مطروزه حتى هي فيها الطريزه هذه عطاتها واحد اللمسة رائعة ما شاء الله. شوفوا معايا الكميمات كيجيو عراضين على هاد الشكل هذا. هنا صوره كتقربكم اكثر من الموديل. وندوزو لهاد الجليلبه حتى هي البنات جليلبه deux pièces. فهاد الفيديو البنات جبت لكم جليلبات deux pièces تقريبا كلهم deux pièces، خياطة مخزانيه. شوفوا معايا البنات في هاد اللون هذا في ال gris وفي ال rose. شوفوا البنات كيفاش كيجي تناسق الالوان ما شاء الله، الطريزه جات كتحمق. القفيطين حتى هو مخدوم برانده خفيفة. شوفوا معايا البنات هنايا كذلك موديل اخر حتى هو ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا معايا البنات كيفاش كتجي مطروزه بالطرز باليد. شوفوا البنات خياطة مخزانيه. شوفوا معايا البنات الطريزه كيفاش كتجي ما شاء الله رائعة جدا، وبالقميص ديالها ونص طوق مخدوم بالسفيفه والعقيدات، عفوا هابطة حتى لتحت سفيفه والعقيدات باش هابطة الجلابه. ندوزو كذلك لهذا الموديل حتى هو البنات، شوفوا معايا كيفاش كيجي ما شاء الله. خياطة حتى هي خفيفة وانيقه في نفس الوقت، مخدومة بالسفيفه والعقيدات والطرز المسلول. شوفوا معايا البنات كيجي في الكميمات وكذلك كيجي في الصدر، في جهة الصدر بجوج كيجي بحال هذا الشكل هذا. هنايا صوره كتقربكم اكثر من الموديل وكتقربكم اكثر من الخديمه ديالو. شوفوا معايا البنات كيفاش كتجي ما شاء الله جد رائعة. وندوزو لهاد الموديل حتى هو جليلبه deux pièces ما شاء الله. شوفوا معايا البنات حتى هي خياطة مخزانيه. شوفوا معايا الخياطة ديال. وهنايا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وجليلبات جداد ان شاء الله. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش دائما يوصلكم كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.